السلام عليكم الأحباب، كي راكم؟ غاية لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بكم في قناة وصفات الأمل وجولاتها. وما ننساش نرحب بالمشتركين اللي دخلوا معنا جدد واللي ديما معنا حاضرين، ونشكركم بزاف على تشجيعاتكم وتعليقاتكم الجميلة. اليوم حباباتي جبت لكم وصفة لأصحاب الربو والسعال الحاد. قبل ما نبدأ بالفيديو ما تنسونيش بجام وابوني باش يوصلكم جديد اللي نحطها لكم في القناة. ونبدأ على بركة الله. عندي هنا 4 مكونات. المكون الأول هاولا معكم اللي هو السكر القندلي. أنا خواتاتي لأول مرة نستعمل هذه النوعية تاع السكر القندلي، هذه الماركة. نتوما شوفوا الماركة الجيدة ولا النوعية الجيدة استعملوها. ها خواتاتي نوريه لكم اللي ما يعرفش السكر القندلي. أنا نعرفها غير بسكر القندلي اللي كل واحد يقول لي كيقولوا له الاسم تاعه. هنا خواتاتي عندكم العرعار. هنا العرعار خواتاتي لازم يكون خضر وريحه مليحه، ما يكونش غامل ولا يكون قديم. وهنا عندي عرق السوس، كذلك عرق السوس يكون نوعيه جيده. وعندي حبه ليم. هنا خواتاتي الا كانت حبه ليم كبيره ندير نصها، ولا كانت صغيره نديرها كومبلي. هنا خواتاتي السكر القندلي عفوا العرعار. هنايا شريت ديري قد 50 دينار جزائري تاع عرعار و50 دينار جزائري تاع عرق السوس. انا هنا خواتاتي شريت 10 ميل صافي. راه عندي هنايا كميه مضاعفه. انا غادي ندير غير نص الكميه، غادي ندير 3 تاع عيدان تاع عرق السوس ونص الكميه تاع العرعار. هنا خواتاتي نغسل جيدا العرعار والعرق السوس. ها يا خواتاتي قد قلت لكم سامين وندير فيهم يوطرو حتى اليوطرو ونص ما. ها يا خواتاتي ندير بارد في بارد. ها فوالا يوطرو حتى اليوطرو ونص ما. في قد قلت لك 50 دينار جزائري عرعار و50 دينار جزائري عرق السوس. ها فوالا. وندير خواتاتي الليم يا ديري الا كانت كبيره ندير نصها ولا كانت صغيره نديرها كومبلي. هنا الليم تقدري ديريه في المرحله الاولى، تقدري في المرحله حتى من تبغي تطفي عليه ديري الليم اللي ما يبغيش قاطع بزاف. هنا خواتاتي نديرو في الفرن ولا ونغطوه نديرو انا غادي ندير الليم دروك. انا بغيت ندوبلي فيه الليم، نتوما كل واحد على حساب اللي يبغي الليم. انا غادي نغطيه ونديره يغلي. كي يولي نصف الكميه كيما نقولوا يوطرو يولي نص يوطرو. كي نديرو يوطرو تشوفوه ولا نصه نطفو عليه. هنا خواتاتي مين يبغي يغلي نخلو الفرن قاوي، كي يبغي يغلي نقصوا له. ها ولا كي ولا غير شويه هنا خواتاتي نديرو له السكر. هنا السكر القندلي نديرو له، اللي ما عنده السكر القندلي يدير سكر عادي. نخلوه واحد 10 دقائق ولا ونطفو عليه. هنا نعاودو نغطو خواتاتي باش هذيك زيوت الطياره هذيك الفوائد تقعد في الكاسرونه، نقولوا تقعد في المشروب. ها ولا هنا خواتاتي غادي نطفي عليه. ها ولا زاد قال معانا. انا نطفي عليه خواتاتي ونخليه حتى يبرد. كي يبرد ها ولا خواتاتي انا هنا مازال ما برد معايا، بغيت نصفيه ونوريه لكم كي راه داير المشروب. ها ولا نجيبو صفايه كاسرونه واحده اخرى ونصفيه. هنا خواتاتي حتى نخلوه يبرد عاد نصفوه. تخلوه كيما نقولوا يزيد يطلق. كي طفو عليه نخلوه واحد الساعه، نخلوه يزيد يطلق هذيك الاعشاب تزيد تطلق غايه في داك المشروب. عاد نصفوه. ما نصفوش تمتم. انا غير باش ندير معكم الفيديو خواتاتي ونوريكم صفيته تمتم.
هنا خواتاتي تجيبوا بلاره زجاجيه ولا تجيبوا قرعه هاولا تعسيروا تكون عندكم خاويه، نعقموها نقوها غايه ونعقموها خواتاتي، ونديروا فيها داك المشروب اللي صفيناه. واللي ما عندهاش قاروره هكا غامق لونها، تجيب اي قاروره وتغطيها بالبابي الومنيوم. هاولا خواتاتي، انا هذه ما نغطيهاش غير باش نوريلكم. هذه كي تكون ترونسبارون نغطيها بابي الومنيوم. انا هذه ما نغطيهاش خاطر راه اللون تاعها غامق. هنا خواتاتي اللي ما عندهاش قاروره غامق لونها ولا عندها بلاره غامق لونها دير هكا دير هاد البابي الومنيوم. وكيفيه الاستعمال خواتاتي، نديرو 3 مرات في اليوم، الصباح وفي المساء وعند النوم. خواتاتي كي نشربوه ما نشربوش معاه من موراه الماء، وقبل ما نشربوه ندفوه ونشربوه، توجور نشربوه دافي مدة 3 ايام حتى الاسبوع، وغادي تلقوا النتيجه خواتاتي. وان شاء الله ربي يشافي كل مريض، ونتمنى تعجبكم الوصفه. وما تنسونيش بجام وابوني باش يوصلكم جديد اللي نحطها لكم في القناه. وفي امان الله.